السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع إيه هو أكبر تهديد بيواجهنا في مكافحة كورونا، وهنتكلم عن ما هو أفضل تطعيم متوفر، وهنتكلم هل مشكلة كورونا هتنتهي بمجرد إن احنا اكتشفنا التطعيمات ولا لأ. طيب نبتدي بالموضوع الأولاني. ايه هو اكبر تهديد بيواجهنا؟ اكبر تهديد بيواجهنا ان في فريق كتير من شعوبنا بتقول والله ان التطعيم ده مش متشككين فيه ومش عايزين ناخده. طبعا النقطة دي عاملة مشكلة كبيرة. ليه؟ لان احنا شايفين اوروبا وامريكا طعموا حوالي اكتر من 70-80% من افراد شعوبهم. في الدول النامية والأفريقية احنا ما وصلناش حتى ل5% أو 10%. طيب دي مشكلة وعي، وطبعا دي من مشاكل العالم الثالث، واحنا مش عارفين نحل المشكلة دي. هي الناس المتشككة في التطعيمات كتيرة مش قليلة، وبالتالي ايه اللي هيحصل؟ ايه اللي احنا متوقعين ان هو يحصل؟ المتوقعين ان هو يحصل ان موضوع كورونا يقل ويختفي في الدول الغربية، ويزيد ويتضاعف في بلاد النامية والبلاد العالم الثالث. وبالتالي الطفرات الجديدة اللي هتحصل في السنوات القادمة هتحصل في العالم الثالث والدول الأفريقية والآسيوية اللي ما بتلحقش تطعم كل أفرادها، أو على الأقل 80% من الأفراد، لأن لازم عشان توصل لمناعة القطيع على الأقل من 80 ل 85% من الشعب يكونوا متطعمين. طبعا احنا بعيد قوي عن المعدل دوت، وبالتالي الفيروس مش هيسكت، الفيروس هيزيد ويتضاعف وفي نفس الوقت هتحصل له طفرات جديدة. الطفرات الجديدة في وقت من الأوقات بعد سنة أو 2 أو 3 الطفرات دي هتقدر تتغلب بعد كده على التطعيمات. لازم نتوقع كده، لازم نبقى فاهمين ان الفيروس كورونا ده من القبيلة الفيروسية التاجية. ده زمان ما كانش بيهاجم البشر اصلا، يعني في الستينيات ما كانش بيهاجم البشر. اول ما ابتدى يهاجم البشر سنة 2002، وكان ساعتها اسمه السارس، وموت الاف من البشر. وبعد كده اختفى 10 سنين وطلع تاني في جدة، وسميناه متلازمة الشرق الاوسط، وده موت برضك آلاف المرضى والناس. وابتدى يظهر تاني بقى على هيئة كورونا كوفيد 19 في 2019. يعني إذن الموضوع ما بيختفيش، ده الموضوع إن الفيروس بيبتدي يجدد نفسه كل شوية ويعمل طفرات جديدة كل شوية، ويبتدي يكون قاتل أكتر للبشر. فاحنا نتوقع كده برضك، لازم نبقى احنا على أهبة الاستعداد. طب ازاي نبقى على أهبة الاستعداد؟ لازم كل الشعب بتاعنا او نسبة كبيرة من الشعوب بتاعتنا تطعم في اسرع وقت ممكن، عشان ما نديش فرصة للفيروس ان هو يعمل طفرات جديدة في اجسامنا. النقطة التانية اللي انا احب الفت النظر ليها، موضوع ايه هو افضل تطعيم؟ هل هو موديرنا؟ هل هو سبوتنيك؟ هل هو فايزر؟ افضل تطعيم هو المتوفر في بلدك، اللي تقدر تاخده، هو ده افضل تطعيم. لو عندك سبوتنيك الروسي خده، لو عندك سينوفارم خده، لو عندك سينوفاك خده، لو عندك استرازينكا خده. المتوفر ليك خده في هذا الوقت. ليه؟ لانك انت ما تضمنش ان يحصل لك التهاب فيروس كورونا في خلال اسبوع او اسبوعين. زي ما احنا شايفين، احنا كنا بنقول ان فيروس كورونا ده عامل زي الانفلونزا. هو بيختلف عن الانفلونزا في ان هو اكتر فتكا بالبشر، يعني بيموت ببساطة كده، يعني بيموت اكتر من الانفلونزا 10 مرات. طبعا احنا عارفين ان الانفلونزا ايضا بتموت، لكن النسبة بتاعت الوفاة بتاعتها قليلة، لكن ده بيموت تقريبا قدها 10 مرات. وكنا عندنا فكرة ان هو الانفلونزا دي بتزيد في الشتاء وبتقل في الصيف،
احنا لاحظنا ان هذا الفيروس، فيروس كورونا، موجود صيف وشتاء، ما قلش. طبعا الابحاث جايه دلوقتي عشان تشوف ايه الاوقات اللي هو بيزيد فيها هذا الفيروس، لكن احنا شايفين ان هو في عز الصيف ايضا بيموت، بيعمل وفيات كتيره وبيعمل اصابات كتيره. وطبعا احنا شايفين دلتا عامل ايه. دلتا اساسا عامل مشكله كبيره في تونس، وعمل قبل كده مشكله كبيره في الهند. المتحور دلتا هو يعتبر اكثر قوه في الانتشار واكثر كفاءه في التخلص والالتفاف حوالين الاجسام المضاده. ما بيقدرش هي الاجسام المضاده تتصدى ليه زي فيروس كورونا الاصلي، وبالتالي المتحورات الجديده دي فيها خطر. طيب احنا بنوجه طبعا نداء لكل الناس اللي هي ما اتطعمتش، لو سمحت انت اساسا هتبقى مصنع متحرك للطفرات الجديده. وطبعا احنا هنشوف اوروبا وامريكا تخلصت من الفيروس، وهنلاقي الفيروس موجود في بلادنا، في الدول الناميه وفي الدول الافريقيه فقط لا غير. طيب احب الفت النظر ايضا ان فيروسات الكورونا دي مش هتختفي في الوقت الحالي. مع الاسف الشديد هي هتختفي فترة، وبعد عدة سنوات هترجع تاني أكثر قوة وأكثر شراسة من الأول. احنا ما قضيناش على الانفلونزا لغاية دلوقتي. الانفلونزا موجودة وحتى ظهر ليها تطعيم، ولكن لغاية دلوقتي ما انتهتش مشكلة الانفلونزا. طيب بالنسبة لكورونا مش هتنتهي دلوقتي، هتاخد وقت طويل على بال ما تنتهي، بس ده هيرجع لوعينا احنا لازم نبقى فاهمين ايه هي طرق الوقاية من كورونا. لازم نهتم بالتطعيم، لازم نهتم بالتباعد الاجتماعي، لازم نهتم بان احنا ما ندخلش في اماكن زحمة، لازم نهتم بلبس الكمامة، بغسيل الايدي، اللي هي الاساسيات في القضاء على هذا الفيروس. طول ما احنا ملتزمين بالتطعيمات والاجراءات الاحترازية، وطبعا الترصد الوبائي. نلاحظ ان احنا لما ظهر عندنا متحور الفا في انجلترا، او متحور بيتا في جنوب افريقيا، او جاما في البرازيل، او دلتا في الهند، دي مش وصمة عار للبلاد دهيت، بالعكس دي ناس عاملة ترصد بيئي كويس. وبالتالي لما ابتدت تزيد عندها الحالات او تزيد عندها الوفيات، ابتدت تلاحظ وابتدت تعرف ان في حاجة جديدة، متحور جديد موجود عندها. طبعا احنا اساسا بنشجع على ان احنا ناخد الاجراءات الاستعدادية. لازم نستعد، هو هيبتدي يهاجمنا تاني، واخد بالك؟ لازم نبقى فاهمين كده، هو مش هيسكت، واحنا لازم نكون دي معركة ما بيننا وما بينه، لازم نبقى فاهمين كده. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.